la Z. La rubrique هذه اسمها دير وجهك. راكي درتي وجهك، c'est bien. الثانيه، انا نطرح عليك، نقرا عليك un texte. ال texte هذا انت لازم ديري la mimique تاعها، les expressions تاع ال visage، تاع الوجه ديالك في القصة هذه اللي هي راهي مكتوبة من الخيال bien sûr. ça marche؟ نبداو ومن بعد ال public il va juger، parce que اللي يجي موراك هو محمد بن محمد. يا ترى، يا ترى. يا ترى. d'accord، نبداو. كيما على بالكم، الدنيا هذه فيها ضحك، زعاف، بكى، وجاع. ها. وجاع، وجاع. ال sérieux bien sûr. والحاجة اللي نكرهها هي كي يحقرك واحد بالعين هكذا، يحقروا بالعين هكذا، يحقروا بالعين. معليش. انا جاتني غير العين في الراس. c'est bon، ويشوفك من الفوق زعما. اي والله انا نولي نحب نخبطه بدماغ fort. غير في ناس، انا اللي رباوني دارنا على الحشمه، حيت انا اللي كنت نخاف نرفد عيني قدام بابا. voilà، دوكا راكو حابين تاكلونا. حيت المهم انا نحاول دائما نتفكر البيت تاع عنتر يحيى. انا صح كيما يقولوا ناس ملاح، من الداخل كاين سبع راقد. قادر، سبع راقد قادر ينوض à tout moment. voilà، tout exactement، c'est ça، à tout moment. هيا مليح، هيا روح، magnifique، bravo. voilà voilà. يا سلام، يا سلام. قد وجهي. كيفك؟ يتصارع. صح، كيف قلت لي اسلام؟ نيفو. محلي نيفو. قداش راسك. صح، c'est vrai، كي تدور هكذا، درت شو هكذا هكذا، صح تحس بلي نيفك شبه ودنك. هيا هيا، اعطيني الكاس، اعطيني هيا. كملها. ابدأ. هيا هيا هيا. هيا، روح روح. تاكلها ماكله. روح روح. كيما على بالكم، الدنيا هذه فيها ضحك، زعاف، بكى، وجاع. ça y est ça y est، لا لا، عجبتني وجاع. شو واحد يوجع هكذا؟ وجاع ده وجاع. تاع الدرسه هذه. اه d'accord، اي صح، وجاع وال sérieux bien sûr. هات، والحاجة اللي نكرهها هي كي يحقرك واحد بالعين ويشوفك من فوق زعما. انا نولي نحب نخبطه بدماغ. صحيت، نحير في شي ناس، انا اللي رباوني دارنا على الحشمه، انا اللي كنت نخاف نرفد عيني قدام بابا. او هكذا، دوكا راكو حابين تاكلونا. صحيت، المهم انا نحاول دائما نتفكر البيت تاع عنتر يحيى. انا صح كيما يقولوا شي ناس، ناس ملاح، من الداخل كاين سبع راقد. صح قادر ينوض à tout moment. هايلة هايلة.